نحس ان احنا ما ادينا الواجب اللي علينا. راح يصير عندنا فعلين تجاه هذا الامر، اللي هو هذين الفعل هي حقيقة مو افعال، هي ردود افعال. من امر بانكسار، يعني مثلا انا مريت بالدراسة فشلت، رسبت مثلا، اما انكسر وبطل المدرسة واقول المعلم يضوج مني والناس ضدي واغلب الناس مع الاسف هيك، يعني صار عندهم انكسار، رد فعل سلبي يصير. البعض لا، يقول لك اني ماكو شيء اسمه بحياتي طريق فشل. يعني شلون مو فشلت بهذا الموضوع؟ لا، انت متوهم، انت من وجهه نظرك تشوف هذا فشل. انا اشوفه يقول لي اكو طريق اخر للنجاح. شوف الكلمات شلون حولناها، الطريق، وهذا الايجابي الصحيح. انا ما اقول فشل، هذا الطريق اللي ما نجحت به اني، كلمة فشل ما ألفظها، أقول طريق آخر للنجاح. علمني أكو طريق آخر، هذا اللي تسموه أنتم فشل، علمني أكو طريق آخر للنجاح.